اهلين وسهلين بجارتي وحبيبه قلبي ام رمزي، عليم الله اني مشتقت لك وناطف قلبي ومنفحم عليكي. لا خدي حبيبتي تقبشي اشربي هالقهوه، هي ما بضيفها غير للضيوف الغاليين مشان يعرفوا مدى محبتهم وغلاوتهم عندي. دوقي دوقي حبيبتي، بتعرفي طعمة تمك انت، دوقي. ليكي جايبتك مشان احكي لك هذا الموضوع. لك شو بك انت ام رمزي، شو صاير لك؟ قلت لك بدي عريس، انت جبتي لي العقيد، قلت يا لطيف اجت الرزقه، هذا هو. شو هالعقيد ها طلع على نق وسق وطبخي واعملي وانفخي وابوات. قلت لك يا اختي ما بدي عريس، ما بعرف اعمل ابوات انا، ولا افك الهاد بده يغار علي، ما بصير اطلع من البيت، بده اياني غطي على وشي. قلت له يا على عيونك بتفشكل ما بطس قدامي، ما بصير، لعمى بعيونه. وفوق كل هذا احذري شو طلع، لعمى بيحكي بنومه. ايه اكيد بده يحكي بنومه، يخرب بيتك، اتركي له مجال بالنهار يحكي لحتى ما يحكي بنومه. لا ولا شو لك؟ شو بدك؟ شلون شو بدي؟ انا بحكي لك. يا ربي يا ربي يا ربي، يعني هلا حلوة اذا اجت مرتي على البيت وما لقيتني طابخ، شو بدي لها؟ شو بدي لها يعني؟ شو بدها منا زعل؟ هلا بسألك الشيخ شو بده. شيخي هلا شو بده منا زعل؟ والله ما بعرف، هلا بس يجي الزعيم. مو معقولة، مو معقولة ابدا، ما بصدق انا، مو كنا يعني انا وياك وهو؟ لا انا وياك بس بعتقد. جيبوا باذنجان. اجى الزعيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين زعيم، أهلين عقيد. تفضلوا اقعدوا. شباب، نحن منعنا التجوال، بس واضح في عالم ما عم تفهم علينا، لذلك بدي طالع لكم الفرمان التالي: كل واحد بيخرق التجوال بده يدفع 200 متليك، ثاني مرة بده يدفع 400 متليك، أما ثالث مرة بده يدفع. عقيد، ما في اشتراك سنوي؟ بسم الله بسم الله. ها حط لك كمان شوي، شكله ما بكفي. ماما حدو. ايه يا مو. قوم شوف لابوك ليش تأخر، بدي أعمل طبخ. إيه حاضر يا مو، هلا فورا فورا يا مو. يلا حاضر. يلا قربت تخلص، قربت تخلص يا حدو. هون كمان شوي، خليني احط هون كمان شوي. يلا هيك هيك. لك امي لساك قاعد ما رحت؟ لك يا مو هلا بروح، طولي بالك شوي علي يا مو. عجل شوي. حاضر حاضر. هون شوي، يلا قربت خلص، قربت خلص. خليني احط هون كمان شوي. لساتك قاعد، فهمني شو عم تساوي؟ لك يا مو، امبارح كنت على السطح واقف، شفت الدرج الفرنسي عم يركض بالحاره، قمت نزلت اشوف شو في، وقعت على الدرج، رحت لعند ابو الحلاق، قلت له هيك هيك القصه، ورجع بتوجعني، قام اعطاني مرهم وقال لي روح دهان محل الاصابه.